السلام عليكم. اثناء حديثي مع صديقي تيج هاهس، هو اسمه كده على الفيسبوك، كنا بنتكلم على المعالجات والبنش ماركات وازاي الناس قعدت تتخانق وتتصارع من اجل نقطتين زياده على البنش مارك الفلاني ولا نقطتين هنا للمعالج العلاني، بينما في الواقع البنش ماركات لا تعكس باي حال من الاحوال حقيقه اداء المعالج ده في الاستخدام اليومي والتجربه اليوميه. وخليني اقول لك ليه. عشان نفهم الفكره محتاجين ناخد خطوه لورا شويه ونعرف ايه اللي بيأثر على اداء اي معالج او اي موبايل. وعندنا حاجتين اساسيتين، الهاردوير والسوفت وير. الهاردوير ده اللي هو الرام والذاكره والمعالج، اما السوفت وير ده فهو واجهه المستخدم والكيرنل والدرايفرات او التعريفات. وما تقلقش الموضوع مش هيبقى معقد، هندي امثله دلوقتي وتخلي الموضوع في متناول فهم المواطن البسيط. يمكن في فيديو قديم قبل كده اتكلمت عن دور الرام والذاكره في الاداء، ولكن لم يسبق لنا قبل كده ان احنا اتكلمنا عن المعالج والسوفت وير. عاده في اعتقاد دائم عند ناس كتير جدا ان المعالج هو الكل في الكل في موضوع الاداء ده، وان هو لازم يبقى عندك المعالج هو كل حاجه وسيبك بقى من السوفت وير والكلام ده. وده اللي بيخليهم يتخانقوا على فرق النقطتين ثلاثه اللي موجوده على البنش ماركات، لانهم مش مدركين ان فرق النقطتين ثلاثه دول مش حاجه كبيره قوي ومش هي اللي هتفرق في الاستخدام اليومي الحقيقي. الواقع بيقول ان المعالج مجرد قطعه صغيره صماء لوحدها مش هتقدر تعمل حاجه. كلنا في حياتنا العاديه عارفين ان في فرق ما بين ان انت يبقى عندك امكانيات وعندك قابليه للنجاح وانك تنجح فعلا. ففي كل مكان حوالينا بنشوف ناس عندها الامكانيات والقابليه للنجاح بتفشل، وناس ما عندهاش نفس الامكانيات دي بتنجح وبتنجح نجاح باهر كمان. الظاهره دي هتشوفها في الاشخاص سواء في المدرسه مثلا، زمان لما كان المدرس دايما يقول لوالدتك انك ذكي ودماغك نظيفه بس محتاج تشغلها شويه. الشغل وفي الرياضه، ويمكن من اكبر امثله الرياضه مثلا لعيب زي نيمار. محدش يختلف انه نيمار لعيب امكانياته خرافيه ويمكن اعلى من اغلبيه الناس اللي بتلعب دلوقتي، ولكن نيمار لما تيجي تفكر وتحط اعظم 10 لعيبه مثلا غالبا مش هتحطه فيهم وممكن ما تفتكروش اصلا. وبكل المقاييس فنيمار ما حققش النجاح اللي على قدر امكانياته. كلنا شفنا برضو فريق زي باريس سان جيرمان بمقاييس الامكانيات الفرديه لو حطيناهم على بنش مارك يعني هنلاقي ان باريس سان جيرمان ده بينفجر في البنش ماركات، هيحقق لنا اعلى ارقام. ومع ذلك خسر من ريال مدريد اللي برضو لو حطيته على مقاييس البنش مارك وقست الامكانيات الفرديه مقارنه بباريس سان جيرمان هتلاقيه اقل، ومع ذلك هو كسب. لما تيجي تسال اي حد من محبين كره القدم تقول له ايه سبب خساره باريس، يقول لك ان هم ما عندهمش شخصيه والنظام والاداره عشان الامكانيات دي تترجم لنتائج. كل ده شيء احنا متفقين عليه، لكن لما نيجي ناحيه الموبايلات نبقى متربسين دماغنا ومصرين ان الامكانيات لوحدها هي بس اللي هتنجح الموبايل. ايوه معالج خرافي بيحقق ارقام خرافيه وامكانياته خرافيه بدون اداره كويسه ونظام قادر يدير ويدير موارده بشكل كويس مش هيديك نتيجه كويسه. واداره الموارد دي مين اللي بيعملها؟ هو السوفت وير. السوفت وير بقى بكل عناصره من اول واجهه المستخدم لحد الكيرنل مرورا بالتعريفات والدرايفرات وطبقات تانية ما بينهم. واجهة المستخدم انت غالبا عارفها، هي الشيء الاخير اللي انت بتشوفه، الانيميشن والجرافيكس والحركات اللي انت بتدوس عليها وتتفاعل معاها. تحت منه بقى في كذا طبقة لحد ما نوصل للمعالج والهاردوير. يهمنا منها حاليا الكيرنل والدرايفرات. طبعا في طبقات تانية ولكن اصدقائنا المبرمجين هم اعلم بها منا. الدرايفرات هي شوية ملفات بيعملها صانع الهاردوير، يعني صانع كارت شاشة، صانع المعالج، صانع الرام، صانع اي حاجة عشان يحطها في النظام، فيعرف الهاردوير اللي هو صانعه ده ازاي يقدر يتعامل مع النظام ده ومع باقي مكونات الموبايل. يعني يعمل ايه وما يعملش ايه ويتعامل ازاي. يعني مثلا المعالج محتاج يبقى فيه تعريفات تعرفه ازاي يتعامل مع اندرويد 11 مثلا، او لما يحصل تحديث ازاي يتعامل مع اندرويد 12. فتخيل بقى انه ساعات الدرايفرات دي بتبقى سبب في بطء التحديثات او في عدم وصولها، لانه ممكن في معالجات ما يوصلهاش تحديثات للدرايفرات دي، زي مثلا معالجات ميديا تك ويونيسوك والحاجات دي بيبقى ساعات عندها مشكله في الموضوع ده. فالشركه المصنعه للموبايل اما انها تبذل مجهود زياده عشان تعرف تظبط السوفت وير الجديد على المعالج، او انها تفكس خالص التحديث، وده اللي بيحصل غالبا. الكيرنل ده بقى ببساطه هو سوفت وير، بس هو اللي بيربط ما بين الطبقات اللي فوقه من السوفت وير والهاردوير، حلقه الوصل يعني ما بين الحاجات اللي فوق والهاردوير. تعال نتخيل الموبايل ده كشركه ضخمه، عندنا ملاك الشركه اللي هو حضرتك مثلا، دول بيصدروا القرارات والتوجيهات العامه، زي ما حضرتك برضو بتصدر توجيه للموبايل ان هو يفتح التطبيق ده مثلا. انت بتدي التوجيه ده لمين اللي هو يفتح التطبيق؟ واجهه المستخدم، الشيء اللي انت بتتفاعل معاه. هم بيصدروا قراراتهم دي يدوها للمدير التنفيذي السي او. نقدر نقول على واجهه المستخدم هي السي او بتاعه الموبايل. السي او والاداره العليا بتاعته عشان يوصلوا بقى الكلام ده للعمال بتوعهم اللي هم المعالج وانويته والذاكره والرام والكلام ده، محتاجين ان هم يعدوا على شويه مديرين بيسموهم كده الميدل مانجمنت، رؤساء بقى الاقسام والمديرين الصغيرين اللي هم شغالين بشكل فعلي تحت. نقدر نقول ان الميدل مانجمنت دي بتمثل الكيرنل، حلقه الوصل ما بين الاداره العليا والعمال، حلقه الوصل ما بين السوفت وير
والهاردوير. الدرايفرات بقى في النص هي اللوائح والجوب ديسكريبشن بتاعت كل موظف في الشركه عشان يعرف دوره ايه، يعرف يتعامل ازاي في الشركه، لما تحصل مشكله يعمل ايه، يشتغل ازاي، مواعيد عمله، مرتبه، كل الحاجات دي هي اللوائح والقوانين بتاعت الشركه. هي دي بالظبط الدرايفرات، عامل كل موظف لازم يبقى عارفها عشان يعرف حقوقه وواجباته ويتعامل ازاي. بالتالي الهيكل الاداري ده كله ما ينفعش ابدا ان انت تقلل من حاجه منه. يعني مش معنى ان العمال بيعملوا الحاجه بايديهم ان هم الكل في الكل ومش مهم بقى الحاجات، ما العمال هيشتغلوا لوحدهم ويجيبوا نتيجه. لازم يكون في رؤساء اقسام عارفين يشغلوهم ويديهم الاوامر الصح، وفوقيهم مدير واداره عليا عارفه تخطط وتديهم برضو اوامر صح. يعني ببساطه لو في اي خلل حصل في المنظومه دي كلها النتيجه مش هتبقى مرضيه. يعني لو في عمال بياكلوا الزلط بس رؤساء الاقسام تعبانين او المدير التنفيذي مش فاهم يعمل ايه، فالنتيجه في النهايه مش هتبقى مرضيه وهيدخلوا في الحيطه. اصل انت ممكن يبقى معاك عدد ضخم من العمال امكانياتهم جامده وعمال ياكلوا الزلط واقوياء جدا، لكن تيجي مثلا تديهم مهام مش مظبوطه او مهام بتضيع مجهودهم على الفاضي. فيجي مثلا انت عاوز تبني عماره، دلوقتي في مرحله البناء ومرحله الدهانات والتشطيب. جيت انت في مرحله البناء قلت والله انا عاين 2 بس يشتغلوا ومش هديهم كمان ادوات يشتغلوا بايدهم، يبقى عندك 5000 عامل مستني ال2 دول يخلصوا بناء عشان يبتدي يدهنوا. فتلاقي الموضوع خد وقت طويل جدا مع انك عندك الامكانيات بس مدي مهام غلط. فتخيل معايا ان انت لو كنت اذكى شويه كنت هتبقى العدد الاكبر بيبني العماره عشان يخلصوا بسرعه عشان تبدا مرحله الدهانات. فشفت قرار غلط زي ده اخر الموضوع، عمل لاج، او انك مش موفر ليهم الموارد المطلوبه، مش جايب لهم فاس وعربيه تشيل الرمل والكلام ده كله، مش مديهم معالج ورام كفايه. المثال ده على فكره مثال حقيقي في السوفت وير. ففي بحث هسيبه لكم تحت في الديسكربشن، كان مجموعه من الباحثين بيشوفوا فرص لتحسين اداء الاندرويد، فكانوا بيدرسوا ايه المهام اللي المفروض انها تاخد موارد اكتر او بتاخد وقت اكتر، وايه المهام اللي بتاخد فعلا موارد اكتر. فلو ان في مهام بتاخد وقت اطول ومفروض تاخد الموارد الاكبر، ما بتاخدش الموارد الاكبر دي على حساب مهام تانية بتستهلك موارد اكتر وهي اصلا مش محتاجه الحاجات دي كلها. فتخيل لو ظبطنا الموضوع ده الاداء هيتحسن بشكل عامل ازاي. بالتالي عشان يطلع لك نتيجه دايما محتاج كل العناصر دي تبقى متوازنه ومتزنه. ما ينفعش تجيب عمال ياكلوا الزلط ويبقى عددهم كبير جدا ومعاك امكانيات رهيبه وموارد رهيبه، وتجيب رؤساء اقسام ومدير تنفيذي مش فاهم حاجه يديهم اوامر غلط فالنتيجه تطلع مش مرضيه. ولا ينفع في نفس الوقت يبقى عندك مدير تنفيذي فذ ورؤساء اقسام محترفين وتيجي تعين عمال ضعاف جدا، فالمدير التنفيذي والرؤساء هيطلعوا من العمال دول احسن حاجه ممكنه، لكن احسن حاجه ممكنه ممكن ما تبقاش كفايه لانه العمال برضو ليهم حدود، المعالج ليه حدود. فطبقا للصوره اللي بقت في دماغك دلوقتي تقدر تفهم ليه موبايل ممكن يبقى عنده المعالج الخرافي والامكانيات الخرافيه والموارد الكبيره ومع ذلك ما يدكش التجربه المرضيه. اصل السوفت وير اللي بيدور المعالج ده مش قادر يستغله بشكل كويس. وبرده في نقطه مهمه جدا لازم تبقى عرفتها دلوقتي، ان السوفت وير ما هواش واجهه المستخدم بس. يعني انت ممكن تغير المدير التنفيذي بتاع الشركه او المدير الفني بتاع الفريق زي ما حبايبنا كده بيقولوا احنا هنغير الروم. طيب وباقي المنظومه تعرف تغيرها ازاي؟ ما باريس غير المدير الفني بتاعه كتير، بل ان المدير الفني بتاعه لما راح لتشيلسي كسب الشامبيونز ليج اللي هو توخيل. اذا ساعات العيب ما بيبقاش في المدير التنفيذي او في المدير الفني، العيب في باقي المنظومه اللي احنا مش شايفينها. واجهه زي ميو اي دي ساعات بتبقى على موبايلات خرافيه وموبايلات تانية مش خرافيه مع انها نفس الواجهه. ولو جينا بصينا على مثال صارخ للفكره دي، نبص على موبايلين زي الريدمي نوت 9 والريدمي 9، موبايلين بيجوا بنفس الواجهه، يعني نفس المدير الفني والمدير التنفيذي ونفس المعالج، يعني نفس الامكانيات والعمال، ومع ذلك مش بيدوك نفس النتيجه خالص. والسبب الوحيد المنطقي انه الحاجات اللي في النص مش زي بعضها، فادوك نتيجه مختلفه برغم ثبات العنصرين المهمين اللي احنا بنبص عليهم، الواجهه والمعالج. اذا احنا مش عاوزين موبايل زي باريس ما فيهوش اداره قويه، وبرده في نفس الوقت مش عاوزين موبايل زي ساسولو او اتلانتا عنده اداره قويه بتطلع احسن الامكانيات اللي في اللعيبه، بس اللعيبه امكانياتهم اخرهم ينافسوا على اليوروبا ليج او مقعد مؤهل للتشامبيونز ليج. حلمنا كلنا يبقى معانا فريق زي السيتي بيمتلك الامكانيات والعقليه والاداره اللي تخليه يكسب فريق زي ليفربول وبايرن ميونخ والعتاوله دول. خد بالك برضو ان باريس يعني ما هواش واقع خالص، ما هو بيكسب الدوري الفرنسي برضو. اصل لما يكون معاك الامكانيات الخرافيه دي ممكن الامكانيات تغطي على شويه عيوب ويديك تجربه مرضيه شويه، وده بيفسر لك ليه دايما المشاكل دي بتظهر اكتر في الفئه المتوسطه والمنخفضه، لانه ما بيبقاش في امكانيات قادره تغطي على العيوب دي. يعني العمال اللي بياكلوا زلط دول ممكن يعملوا الاوامر بتاعتك اسرع حتى لو هي اوامر غلط او بتوزع عليهم مهام غلط، بس بيعملوها اسرع جدا، فبالتالي ما بتحسش قوي ان الدنيا مش مظبوطه. بينما العمال دول ممكن يطلع منهم احسن من كده بكتير لو في اداره ذكيه بتشغلهم. بالتالي انت مدرك دلوقتي انك عشان تاخد تجربه جيده محتاج كل العوامل دي تجتمع مع بعضها وتتوازن وتتزن. محتاج سوفت وير بكل مستوياته يكون مظبوط، لانه ببساطه السوفت وير هو اللي هيدير
المعالج والعمال دول عشان يخليهم يشتغلوا بشكل كويس وشكل ذكي. بيتحكم في المعالج، بيعرفوا امتى يعمل المهمه دي وامتى ما يعملش المهمه دي، يعمل المهمه دي ازاي، التاسك ده محتاج قوه قد ايه وده محتاج قوه قد ايه، امتى نستخدم العضلات، امتى نستخدم الحاجات الاضعف شويه. كل القرارات دي السوفت وير بياخدها على كل المستويات، والقرارات دي في النهايه هي اللي بتديك تجربه مستخدم جيده لو اتخذت صح وبشكل ذكي. الموضوع مش بس في الاداء والسرعه، فلو جينا فكرنا في الكاميرا برضو بتشوف ان عندك سنسور خرافي بميجا بكسلز عاليه وعندك معالج قادر يعالج الصور بشكل كويس جدا، لكن ايه اللي بيقول لهم ازاي يعالجوا؟ ايه اللي بيقول لهم تعمل ايه عشان تاخد الصوره؟ السوفت وير. السوفت وير هو اللي بيقول للكاميرا والله خدي الضوء المعين، بيقول للمعالج عالج لي الصوره دي بالشكل المعين، بيقول خد كذا صوره مع بعض ادمجهم بالشكل الفلاني، عدل لي في الحته دي، ظبط لي اللون ده بالشكل الفلاني عشان الصوره في الاخر تطلع لك حلوه. فالسوفت وير هو برضو اللي بيلعب دور في كل حاجه، في البطاريه، في الكاميرا، في كل حاجه. عشان كده مهم دايما تعرف ان الامكانيات والارقام من غير مدير ذكي وشاطر وعارف يدورها كويس ويشتغل بذكاء مش هتديك ابدا نتيجه مرضيه. بس كده، سلام.